السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو ديال باغتي رقم 10 باغتي 10 من سلسلة شروحات ديال الدرس ديال لي مارشي الخاص بالميكرو ايكونومي ديال سيمستر 2. هاد ان شاء الله في هاد الفيديو اليوم غنشرح لكم ستركتور جديدة بالنسبة لستركتور دي مارشي، هي لا كونكورونس مونوبوليستيك. دونك لا كونكورونس مونوبوليستيك. دونك اش كنعنو بكلمة هاد لو مو ديال لا كونكورونس مونوبوليستيك؟ لا كونكورونس مونوبوليستيك اللي شفتو في هاد الكلمة غتلقاو عندنا جوج ديال الكلمات، عندنا كونكورونس اي مونوبول. يعني هذا واحد لو مارشي اللي كتكون فيه لا كونكورونس وكتكون فيه لو مونوبول من جهة، يعني كونكورونس من جهة ومونوبول من جهة أخرى. دونك هذا هي لا كونكورونس مونوبوليستيك. دابا لا كونكورونس مونوبوليستيك كتدخل في النوع ديال لي مارشي اللي كيتسموا لي كونكورونس امبارفيت، يعني واحد لا كونكورونس اللي كيكونوا فيها واحد من هذوك لي زيبوتيز ولا لي كونديسيون ديال لا كونكورونس بير بارفيت ما كيكونش. دونك ايفوا ما كيكون واحد من لي كونديسيون ديال لا كونكورونس بير بارفيت، دونك هنا كنكونوا في كونكورونس امبارفيت. لا كونكورونس امبارفيت كنلقاو فيها لا كونكورونس مونوبوليستيك، وكنلقاو فيها الاوليغوبول، والاوليغوبول راه كيدخل معاه لو ديوبول. دونك غنشرح لكم دابا شنو هو لا كونكورونس مونوبوليستيك. La concurrence monopolistique est une situation de marché dans laquelle un grand nombre d'entreprises offrent des produits différenciés. يعني هاد لو مارشي دو مونوبول دو كونكورونس مونوبوليستيك كنلقاو غران نومبر دي زونتربريز، يعني لوفر كثير وحتى لا دوموند كيكون كثير. هذا من لي كونديسيون ديال لا سي بي بي ديال لا كونكورونس بير بارفي. ولكن البروبليم هما ان لي برودوي سون ديفيرونسيي، يعني البرودوي اللي كيبيع هاد الانتربريز ماشي هو البرودوي اللي كيبيع هاد الانتربريز هذا. دونك حنا كنعرفوا ان من الدوزيام كونديسيون بالنسبه للسي بي بي كونكورونس بير بارفيت خاصها تكون لوموجينيتي. سي كوا لوموجينيتي؟ يعني دي برودوي يكونوا ايدونتيك اي سبستيتيابل. هنا نو، هنا تيكونوا دي برودوي ديفيرونسي بالنسبه لا كونكورونس مونوبوليستيك. دونك لا كونكورونس مونوبوليستيك est une situation de marché dans laquelle un grand nombre d'entreprises offrent des produits différenciés, dont les caractéristiques sont légèrement différentes. Ces produits ne sont donc pas parfaitement substituables les unes aux autres. On suppose aussi qu'il n'y a pas de barrière de l'entrée. La seule différence avec la concurrence parfaite est donc l'absence d'homogénéité des produits. Donc, nous savons que CPP عنده 5 ديال لي كونديسيون. اول حاجه لاتوميسيتي. لاتوميسيتي راه كاينه في هذا لو مارشي هذا ديال الكونكورونس ديال الكونكورونس مونوبوليستيك. كاينه لاتوميسيتي حيت كاين غران نومبر دي زونتربريز او غران نومبر دي دوموندور دي اشتور، وكل واحد ما عندوش انفلونس على لي مارشي. هذه كاينه. دوزيام كونديسيون هي لوموجينيتي. لوموجينيتي ما كايناش في هذا المارشي هذا، ما كايناش لوموجينيتي. علاش؟ لان لي برودوي اللي كيتباعوا هاد لي زونتربريز واخا هما كثار في لو مارشي كيكونوا بلي برودوي ديفيرونسيي دي كاركتيرستيك لارجيمون ليجيرمون ديفيرونت، يعني دي كاركتير ديفيرونت بالنسبه لهذا البرودوي هذا. يعني هذا كيبيع برودوي في شكل، هذا كيبيع برودوي وني با بارفيتمون سيبسي، ما يمكنش انك تسيبسيي ان برودوي بار ان اوتر. دونك هذا هو لا ديفيرونسياسيون على لا كونكورونس بير اي بارفيت. aussi في هذا المارشي دو كونكورونس مونوبوليستيك راه كتكون الباريير ما كتكونش الباريير على لونطري، يعني كاين ليبر دونطري اي سورتي. كيكون لا ترونسبارونس، كتكون لا فلويديتي، يعني جميع دوك لي 4 كونديسيون ديال سي بي بي كلشي كيكون. الاستثناء الوحيد هو لوموجينيتي ما كتكونش، يعني لي برودوي اللي كيتباعوا فيه كيكونوا ني با هوموجين. دونك هاد لا كونكورونس مونوبوليستيك هو واحد لو مارشي اللي كيجمع بين لو مونوبول ou la concurrence pure et parfaite. La concurrence pure et parfaite qui يكون عندنا nombre ديال les entreprises, la liberté de l'entrée et sortie du marché, la transparence et la fluidité. Par contre, بالنسبة للمونوبول كنلقاو ان هاد لي زونتربريز واخا هما نومبر كتار ولكن كل واحد كيدير واحد لو مونوبول على برودوي، يعني كل واحد كيبيع برودوي بحدو.
يعني المنافس ديالو هذاك لونتربريز اللي كتنافسو ما عندهاش ميم برودوي اللي عنده، داك هنا كيكون مونوبول. دونك الاستثناء الوحيد بين الديفيرونس اونتر لا كونكورونس مونوبوليستيك و لا كونكورونس بيغ بارفيت هو في لوموجينيتي. يعني في لا كونكورونس بيغ بارفيت كيتباعوا دي برودوي ايدونتيك اي سبستيتيابل. باغ كونتر في لا كونكورونس مونوبوليستيك كيتباعوا دي برودوي اللي هما ديفيرونسي اي نو سون با parfaitement substituable. مفهوم دابا؟ فهم هذا الشرح ديال لا كونكورونس مونوبوليستيك. دابا نشوفوا ليكيليبر في المارشي ديال لا كونكورونس مونوبوليستيك. دونك ليكيليبر الا كنا اكور تيرم ليكيليبر هكا كيتحدد. الغوسيت مارجينال كيساوي لكم مارجينال، نفس الطريقه بالنسبه للمونوبول، نفس لا ميثود بالنسبه للمونوبول باش نحددوا ليكيليبر. الغوسيت مارجينال كيساوي لكم مارجينال اللي كتخدم نفس الطريقه ديال المونوبول. ا لون تيرم لو غوسيت موين هادي غوسيت موين بريم خاصها تساوي الكو موين بريم. يعني الاشتقاق ديال الغوسيت موين تساوي الاشتقاق ديال الكو موين، لان بالنسبه لهنا الغوسيت موين بالنسبه لهنا كيكون هو البري، الغوسيت موين بالنسبه للمونوبول هو البري. يعني الاشتقاق ديال الغوسيت موين خاص يساوي لو كو موين بريم. يعني كنشتقوا لو كو موين بريم وكنديروا كيساوي الاشتقاق ديال الغوسيت موين وكنلقاو لي كونتيتي ابخي كنلقاو البري ديكيليبر. بالنسبه للبروفي نفس الطريقه باش كيتحسب الغوسيت توتال موان لو كو توتال. دابا هذا واحد ليكزيرسيس نخدموه. وكيفاش كنعرف انني اكور تيرم ولا لون تيرم؟ كنعرف انني ا لون تيرم الا اكور تيرم كنعرف ملي كيكون بالكو توتال. الا كان الكو توتال كيساوي الكو فاريابل زائد كو فيكس، إن عطاونا الكو فيكس راه اكور تيرم، اما إلا عطاوني كو توتال فيه غير دي كو فاريابل راه لون تيرم. دونك une entreprise de concurrence monopolistique a un coût total de الكو توتال ديالهم 4 كي اس 2 زائد 6. لا دوموند دو مارشي كونتيتي دوموندي كتساوي ناقص 0.5 بي زائد 6. Première question, déterminer l'équilibre de court terme. Donc, première question. قلنا في la concurrence monopolistique, l'équilibre à court terme كيتحسب بهاد الكونديسيون. الغوسيت مارجينال كيساوي لو كو مارجينال. يعني خاصنا نحسبوا اول حاجه الكو مارجينال. الكو مارجينال هو الاشتقاق ديال لو كو توتال. دونك اشتقينا لو كو توتال غيخرج لنا 2 في 4 هي 8 وكي 8 كي، هذيك 6 0. دونك هذا هو الكو مارجينال. بالنسبه للغوسيت مارجينال، الغوسيت مارجينال هي الاشتقاق ديال لا غوسيت توتال. ولا غوسيت توتال ديما نفس الطريقه ديال لو مونوبول هي البري في لا كونتيتي، والبري هو لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس. يعني البري غادي نحدو من هنايا البري غادي نجبدو من هنا. البري غيساوي لينا غتخرج لينا نجبدو البري بداله لا كونتيتي غتخرج لينا ناقص 2 كي زائد 12 ناقص 2 كي زائد 12 ناقص 2 كي زائد 12. كيفاش تحددتها؟ نجي غير هنايا هادي كيفاش تحددت هادي؟ جيت غير هنا. دابا هذا هي راه هادي اش كتعني؟ هادي هي لا كونتيتي كتساوي ناقص 0.5 بي زائد 6. حنا بغينا البري، دونك يعني ان ناقص 0.5 بي راه تساوي ليا لا كونتيتي موان سي. دونك عندنا من حيد هاد الاشاره الى الاشاره نضرب هنايا في ناقص غتولي لي 0.5 بي كتساوي ناقص كي زائد 6. دونك غنقسم كلشي على 0.5 الى 1 على 0.5 هي ناقص 2 و6 على 0.5 هي 12. دونك هذا هو البي. دونك غنجيو نعوضو هنا يعني ان الغوسيت توتال هي ناقص 2 في لا كونتيتي زائد 12. هذا هو داك البري نضربوها في لا كونتيتي نيت. دونك يعني ان الغوسيت توتال هي ناقص 2 او كاري زائد 12 كي. دونك الغوسيت مارجينال هي اشتقاق ديال الغوسيت توتال. اشتقوا هذه هي ناقص 4 كي 2 في ناقص 2 زائد 12. دونك جبدو ليكيليبر هو الغوسيت مارجينال كيساوي الكو مارجينال. دونك يعني ناقص 4 كي زائد 12 غتساوي ليا 8 كي. دونك يعني 12 كتساوي هادي تمشي لها تولي زائد 8 كي زائد 4 كي. يعني ان كتعني ان
12 كتساوي 12 كي. دونك يعني ان لا كونتيتي كي ايطوال اللي كنقلبوا عليها راه كتساوي 12 على 12 يعني واحد. دونك هي لا كونتيتي. باش نجبد البري دو مارشي البري ديكيليبر غادي نعوض في لا فونكسيون دو لا دوموند انفيرس. غادي نعوض هنايا بواحد. دونك نعوضو بواحد يعني ناقص جوج في واحد هي ناقص جوج زائد 12. دونك هي 10. دونك البري هو 10 دراهم. دونك لا كونتيتي ديال ليكيليبر هي واحد والبري هو 10. دونك هذا هو السؤال الاول. السؤال الثاني كالكولي لو بروفي توتال دو لونتربريز. السؤال الثاني لو بروفي توتال. دونك لو بروفي هو الغوسيت توتال موان لو كو توتال. هادشي راه غير كنعاودو في هاد لي كيسيون هذا. لو بروفي توتال هو البري في لا كونتيتي. هو البري في لا كونتيتي يعني واحد الكونتيتي في البري هو 10 ناقص الكو توتال ديال واحد. غنشوف الكو توتال نعوض بواحد. 4 في واحد هي 4 زائد 6 هي 10. دونك 10 ناقص 10 هي صفر. دونك لو بروفي نول. بروفي زيرو كيساوي بالنسبة لهاد لونتربريز هذا. السؤال رقم 3. سؤال 3 si cette entreprise est en concurrence supérieure parfaite déterminer l'équilibre du marché et le profit total. دابا نعتبروا بان هاد لونتربريز ونسوبوز ان هاد لونتربريز كاينه في مارشي دو سي بي بي. دابا نحسبوا ليها البري الكونتيتي والبروفي ونديروا مقارنه مع سيتياسيون ديال لا كونكورونس مونوبوليست. نشوفوا شكون اللي احسن لونتربريز، واش تكون في كونكورونس بارفيت ولا تكون في مونوبول ولا تكون في كونكورونس مونوبوليستيك. دونك بالنسبه حنا اكور تيرم قلنا اكور تيرم توجور باش نلقى ليكيليبر دو مارشي خاصني الكو مارجينال يساوي البري باش نحدو لوفر. دونك نحدو هنا لوفر يعني ان البري الكو مارجينال هو 8 كي الشي كيبين بان لا فونكسيون دو لوفر هو 1 على 8 بي. هذا هو لا فونكسيون دو لوفر 1 على 8 بي. لقينا لا فونكسيون دو لوفر. دونك دابا غنديرو ليغاليزاسيون بين لا دوموند او لوفر. ها هو لوفر هذا راه لوفر يعني باش نبدو ليكيليبر كونتيتي اوفرير تساوي لا كونتيتي دوموندي. لا فونكسيون دو لا دوموند هي 1 8 بي. عفوا لا فونكسيون دو لوفر ولا دوموند راه عندنا هي ناقص 0.5 بي زائد 6 ناقص 0.5 بي زائد 6. دونك يعني 1 على 8 بي. دونك غادي نمشي تغير الاشاره ديالها 0.5 بي كتساوي 6. دونك الا جينا حسبنا هذه تخرج لي 0.625 بي كتساوي بي. دونك هذه كتكافئ ايكيفالون دو كوا ان بي كتساوي 6 على 0.625 يعني ان البري غادي يخرج لينا قسمنا هذه 9.6. هذا هو البري ديكيليبر الى كان كونكورونس بارفيت ديال سي بي بي. دابا لا كونتيتي باش نجبد لا كونتيتي ديالنا نجو اللي بغينا نجو اما لوفر ولا لا دوموند اللي يعجبكم وعوضوا وجبدوا. مثلا هنايا 9.6 نعوضوا بالنسبه هي 1 على 8 نضربها في 9.6 غتخرج لنا 1.2. دونك لا كونتيتي ديكيليبر هو 1.2. دابا نحسبوا البروفي. لو بروفي توجور هو الغوسيت توتال موان لو كو توتال. دابا راه سي بي بي الغوسيت توتال عندنا البري هو 9.6 مضروبه في 1.2 ناقص لو كو توتال. لو كو توتال ديال غتكون ديال هاد الكونتيتي 1.2. غنجيو للفونكسيون دو كو توتال هادي نعوضو ب 1.2 نحسبوها. دونك يخرج لينا البروفي غادي يساوي 11.76 ناقص عفوا 11 هادي 11.52 ناقص 11.76 يعني نلقاو بروفي نيجاتيف ناقص 0.24 يعني هي بيرت كتلقاو بيرت. دونك لا كونكلوزيون اللي نخرجوا بها الا كنا في كونكورونس مونوبوليستيك كنا في كونكورونس مونوبوليستيك الكونتيتي كانت كتساوي 1 او لو بري كان كيساوي 10 او البروفي كان نول يعني ما خاسرين ما رابحين.
اما الى مشينا للسي بي بي كنلاحظوا بان لا كونتيتي زادت، الكونتيتي راه زايده على المونوبول، ولكن البري راه ناقص والبروفي راه نيل 0.24. يعني هاد لونتربريز شنو يحسن ليها؟ واش يحسن ليها هاد سي بي بي ولا كونكورونس مونوبوليستيك؟ يحسن ليها كونكورونس مونوبوليستيك، لان في لا كونكورونس مونوبوليستيك هي كانت الا كانت سي بي بي كتحقق واحد البيرت خساره ما كتحققش واحد الربح، دونك انتقلت الكونكورونس مونوبوليستيك باش تجاوز هاد الخساره هادي، حيت لا كونكورونس مونوبوليستيك راه كتزيد لك في لي بري دي مارشي وكتنقص لك لا كونتيتي، يعني ما بقيناش خاسرين، يعني كان مينيميزي ليكو. دونك شكون اللي احسن ليهم؟ هي لا كونكورونس مونوبوليستيك، هذه اللي احسن. نتمنى انكم فهمتوا هاد ليكسبليكاسيون. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنحاول نشرح لكم الاوليغوبول هو اللي بقى بالنسبه لي ستركتور دي مارشي. الاوليغوبول راه داخل فيه لو ديوبول، هما اللي بقاو ان شاء الله غنشرحهم لكم باش نساليو هاد السلسله ديال الشروحات ديال ستركتور دي مارشي. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست.